خاصة هذه فكرة أريد أن أقررها عندكم. أشخاص هذه الأيام يتكلموا في العلوم كافة من جهة اللغة، يعني هو يشرح العلم فقط من جهة قواعد النحو والصرف واللغة. كيف هذا لا نعرف، يشرحها يعني ويبين. ولم تكن يوما هذه العلوم مبنية على قواعد، هذه العلوم لها قواعد متقررة في نفسها، ولا يمكن أن تعرفها إلا بدراسة قواعدها. هو يشرح لك العبارة من حيث تحديد الفاعل والمفعول. إيش هذا؟ طب هو أصلا تحديد الفاعل والمفعول يرجع إلى المعنى وأنت بناء عليه تقرر ما يكون وما لا يكون. فلا يقرر العلم من حيث قواعد الأساسية التي هو فيها، وإنما يقرر على أنا درست الآجرمية ودرست الألفية وخلاص أصبحت في اللغة جيد، فأصبح أشرح ما شئت من أي علم بناء على الفهم اللغوي. وهذا الآن على ما أرى العبد الفقير في عامة من يشرحون الفقه من التسجيلات على الفضائيات، مش على الفضائيات، على الإنترنت، يعني يكاد أن يكون عامة من يشرح على ما أذكر الآن فقط شرحهم لها من جهة اللغة وليس من جهة قواعد العلم. ولذلك أنت في خوف، يعني هو الذي يقدمه فهم له وليس فهم العلم في نفسه.